توجعه، تؤذيه. لاحظوا مثلا هذه الرواية التي رويت في الكافي الشريف بسند شيخنا الكليني رضوان الله تعالى عليه عن أبي بصير عن أبي جعفر عليه السلام، أي الإمام الباقر صلوات الله عليه، قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله عند عائشة ذات ليلة فقام يتنفل، أي قام يصلي النوافل، فاستيقظت عائشة فضربت بيدها فلم تجده، فظنت أنه قد قام إلى جاريتها، فقامت تطوف عليه فوطئت عنقه صلى الله عليه وسلم، داست برجلها النجسة على العنق الشريف لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقامت تطوف عليه فوطئت عنقه صلى الله عليه وآله وهو ساجد باك يقول: سجد لك سوادي وخيالي، يخاطب ربه، وآمن بك فؤادي، أبوء إليك بالنعم وأعترف لك بالذنب العظيم، عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنب العظيم إلا أنت، أعوذ بعفوك من عقوبتك، وأعوذ برضاك من سخطك، وأعوذ برحمتك من نقمتك، وأعوذ بك منك لا أبلغ مدحك والثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، أستغفرك وأتوب إليك. ساجد يدعو ربه. ولا يخفى عليكم أيها الإخوة، استغفار المعصوم من الذنوب لا يعني، سلام عليكم ورحمة الله، لا يعني أنه قد صدرت منه الذنوب. إن المعصوم حيث بلغ مقاما وشأوا عاليا من الإخلاص لله تبارك وتعالى والإيمان به، فإنه يسمي حتى الانشغال بالأمور الدنيوية الضرورية ذنبا، لأنها تزاحم العبادة المحضة. حتى الأمور الضرورية العادية. ولذلك كانوا يستغفرون من هذا النوع من المزاحمة. أضرب مثالا: النبي صلى الله عليه وآله كان يشرب الماء أم لا؟ أثناء شرب الماء ما كان يستطيع أن يذكر الله، يذكر الله قبل شرب الماء، بعد شرب الماء صحيح، أما أثناء الشرب بعد اللسان الفم مشغول بعملية الشرب، لا يتمكن من أن يذكر الله عز وجل أثناء الشرب. هذا الشيء كان عند النبي الأعظم صلى الله عليه وآله ذنبا يستحق أن يستغفر الله عز وجل منه، أنه شلون أنا أزاحم وإن كان ضروريا، وإن كان ضروريا. لذلك يقول أئمتنا عليهم الصلاة والسلام ما مضمونه: إن رسول الله صلى الله عليه وآله كان يستغفر الله في يوم 70 مرة بلا ذنب، بلا ذنب. والاستغفار بحد ذاته ماذا؟ عبادة راجحة. ثم لما يقول النبي صلى الله عليه وآله دعاء كهذا فهو أسوة، يعلمنا نحن أن نتلو دعاءه هذا، نقوم في وسط الليل ونسجد ونبكي ونقرأ هذا الدعاء الذي هو دعاء النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، فيكون أيضا في مقام ماذا؟ في مقام التعليم.
ولذلك كان يقول ظلمت نفسي أستغفرك من الذنب العظيم، لأنه يعلم صلى الله عليه وآله أن حفيده الصادق صلوات الله عليه سينقل هذا الموقف وسينقل نص دعائه فيكون تعليما للغير. على أية حال، النبي كانت هذه حالته في الليالي، ساجد باك يقول سجد لك سوادي وخيالي وآمن بك فؤادي إلى آخر الدعاء الشريف. عائشة قامت فوطئت عنقه. يقول الإمام الصادق عليه الصلاة والسلام، عفوا الإمام الباقر عليه السلام، يقول فلما انصرف من دعائه قال يا عائشة لقد أوجعت عنقي، أوجعت عنقي. شوف شلون آلام وعذاب يعاني منه النبي صلى الله عليه وآله. حقيقة لا تتركه هذه المرأة، لا تتركه يرتاح أبدا، دائما أذايا له، دائما. يقوم الليل فيصلي بكل وقاحة وخسة تمد رجليها في قبلته، تؤذيه في صلاته، إلى درجة أنه حين يضطر إلى أن يسجد يضطر إلى أن يغمزها حتى ترفع رجليها حتى يقدر يسجد. وهذا الأمر روي عند أهل الخلاف بأحاديث صحيحة. قد يقول قائلهم ممن سمعنا الآن أنه أنا لا أسلم لكم بأن عائشة قد أوجعت عنق رسول الله صلى الله عليه وآله، لا أسلم لكم، هاي رواية إمامكم الباقر ومصادركم ما ناخذ بها. قل له فماذا تفعل بما جاء في مصادرك، حتى تعرف أنه هذه المرأة كيف كانت تعيش النبي صلى الله عليه وآله في بيته في عذاب. شوفوا هذه الأحاديث التي تبين كيف كانت عائشة تؤذي النبي صلى الله عليه وآله في صلاته، في نفس صلاته. اقرأوا صحيح البخاري رقم الحديث 1140، وصحيح ابن حبان ورقم الحديث 2396، عن أبي سلمة عن عائشة هو يقول رضي الله عنها قالت، شوف الخسة والدناءة هنا، قالت كنت أمد رجلي في قبلة النبي صلى الله عليه وآله وهو يصلي، أمد رجلي عمدا في قبلة النبي صلى الله عليه وآله وهو يصلي، فإذا سجد يريد أن يسجد وهي واضعة رجليها في قبلته، فإذا سجد غمزني فرفعتها، فإذا قام من السجود مددتها، مرة أخرى هم أمد رجلي، هم أذي. الأحاديث في هذا المعنى كثيرة للعلم عند القوم بأسناد صحيحة. لاحظوا مثلا شرح معاني الآثار لإمامهم الطحاوي رقم الحديث 1683، أيضا بسنده عن أبي سلمة قال أخبرتني عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله كان يصلي وهي معترضة أمامه في القبلة، تعترضه في القبلة، فإذا أراد أن يوتر غمزها برجله فقال تنحي عني. هكذا كانت تفعل مع النبي صلى الله عليه وآله.
بالله عليك أخبرني، أهذا صنع امرأة مؤمنة؟ أهذا صنع امرأة تحترم رسول الله صلى الله عليه وآله؟ أهذا صنع امرأة تهتم بأن تريح رسول الله، أم المرأة التي تريد أن تعيش الرسول صلى الله عليه وآله في عذاب؟ حتى في وقت صلاته، في وقت الليل، صلاة الليل على هالحالة. أنت تخيل الآن الموقف، كم ركعة صلاة الليل؟ 11 ركعة، كم سجدة فيها؟ 22 سجدة، صحيح؟ تخيل الموقف الآن، كل ما النبي صلى الله عليه وآله يريد أن يسجد تمد رجليها في ماذا؟ في قبلته، فيضطر إلى أن يغمزها، يضطر إلى أن يشير إليها تنحي، يقوم يسجد، يقوم مرة أخرى تمد رجليها مرة أخرى، فحتى إذا أراد أن يسجد ثانية يضطر أن يفعل نفس العمل، يعني طوال الوقت توتر. أنت حتى إذا طفل يسوي هالشكل بيك بصلاتك تتأذى، مسألة واضحة، كلنا بنتأذى. شوف النبي صلى الله عليه وآله كم يتحمل. فوق هذا هم تقوم بعدين وتشنو تطأ عنقه إلى أن يقول يا عائشة أوجعت عنقي. عذاب في عذاب، ما يقدر يرتاح، حتى في بيته ما يقدر يرتاح إذا كانت هاي عائشة في ليلته. هذه شنو من خسة هذه؟ هي امرأة هذه، ما سمعنا عن أحد من زوجات رسول الله صلى الله عليه وآله هكذا يصنع، ما سمعنا ولا بلغنا أن امرأة أخرى من أزواج رسول الله صلى الله عليه وآله هكذا كانت تفعل. المخالفون اعتذروا أو حاولوا الاعتذار عن عائشة وتبرير سوء أدبها وصنيعها هذا بعذرين. العذر الأول قالوا كانت نائمة، وليس هنالك حرج على النائم. النبي صلى الله عليه وآله كان يقوم الليل يتعبد، هي هم نائمة تغط في النوم، فما كانت تشعر المسكينة، يعني لا عن قصد كانت تمد رجلها في قبلة النبي صلى الله عليه وآله. هذا الاعتذار سخيف واهي. لماذا؟ لأن نص الحديث ماذا يقول؟ يقول فإذا هي تدعي، هي بنفسها تصرح، هي بنفسها تعترف، تقول فإذا سجد غمزني فرفعتها، فإذا قام أي قام من السجود مددتها. يعني شنو المعنى؟ هب أنها كانت نائمة فعلا، هب أنها أساسا كانت نائمة لا تشعر، فلما غمزها في المرة الأولى انتبهت، ولولا انتباهها لما رفعت رجليها، لما ضمت رجليها، صحيح؟ طيب لماذا إذن تعيدها مرة أخرى تمدها أيضا في قبلة النبي صلى الله عليه وآله؟ معنى ذلك أنها تصر على هذا الذنب وعلى هذا الإيذاء، تتقصد ذلك، وإلا إذا كانت نائمة خلص من المرة الأولى تنتبه بعد، خلص، فبعد كافي، خلص ضمي رجليك وخلي النبي صلى الله عليه وآله يرتاح في صلاته، لا تتعمد. فإذا لا يمكن أن نسلم بهذا الاعتذار أو بهذا التبرير السخيف. التبرير الآخر وأيضا هو تبرير سخيف، يقولون حجرة عائشة كانت صغيرة ليس فيها متسع لأن يصلي النبي صلى الله عليه وآله وتنام عائشة تستلقي في نفس الوقت، ما كان فيها أبدا هذا المتسع، فلذلك كان يضطر إلى أنه يغمزها وهي كانت تضطر إلى أن ترفع رجليها. هذا أيضا تبرير سخيف. لماذا؟ لعدة أوجه. شوفوا إخواني دققوا. أولا هم يزعمون الآن يزعمون أن الحجرة النبوية الشريفة التي دفن فيها رسول الله صلى الله عليه وآله
ودفن فيها أبو بكر وعمر لعنهما الله هي حجرة عائشة، صحيح؟ نحن لا نسلم بذلك، نحن نقول هذه الحجرة النبوية شنو؟ الشريفة التي كان يستقبل فيها النبي صلى الله عليه وآله الوفود وما أشبه، استولت عليها عائشة فيما بعد في أمر مفصل فصلناه في كتاب الفاحشة، ولعلنا فصلناه في بعض الخطب أو المحاضرات السابقة. استولت، ضمت حجرتها مع الحجرة النبوية، أخذت الكل، وفي الكل تصرفتي، لك 9 من الثمن وفي الكل شنو؟ تصرفتي، استولت بعد، صارت بنت الرئيس فكل شيء بيدها لما تولى أبوها الحكم. على أي حال تنزلا نقول أنتم تؤمنون أن الحجرة الحالية ماذا؟ هي حجرة عائشة. بالله عليكم كل هذه الحجرة التي دفن فيها 3 رجال وأيضا بقي منها متسع، ما كان بها متسع إلى أن النبي يقوم يصلي في مكان وعائشة تتمدد تستلقي في مكان آخر دون أن تضع رجليها في قبلة النبي صلى الله عليه وآله عمدا؟ ما كان بإمكانها أن تنام، يعني إذا النبي يصلي بهذا الاتجاه الآن، أن تنام إلى جواره على الأقل، يعني مو تعترضه بحيث تضع رجليها ها هنا، يعني حتى بهالقدر لإنسانين ما كان أكو مجال في هذه الغرفة إلى هالدرجة. يعني تستصغرون عقول الناس. هذا الأمر الأول الذي يرد تبريركم هذا. الأمر الثاني، لنفرض أنه ما كان أكو مجال، إذا كانت امرأة مؤمنة حقا رسول الله غمزها في المرة الأولى، قال لها تنحي أو تنحي في المرة الأولى، تضم رجليها وتبقيها مضمومتان، شنو المانع؟ يعني أنه ساعة من الزمن احتراما لرسول الله صلى الله عليه وآله، لئلا تقطع عليه صلاته، لئلا تنغص عليه عبادته، لئلا تؤذيه، تتركه يتم صلاته ورجلاها مضمومتان، شنو المانع؟ مو أنتم تقولون كانوا يضحون لرسول الله، الصحابة وأمهات المؤمنين كانوا يضحون، وخلي تضحي على الأقل بهذا المقدار. شنو المانع؟ شوية النبي لما يقوم لصلاته تتركه يرتاح، خلي تظل رجليها مضمومتين، شنو المشكلة؟ أما الإصرار التعمد أنه دائما أمد رجلي، هذا معناه أنها امرأة تتقصد إيذاء رسول الله صلى الله عليه وآله، تريد فعلا إيذاء. هذا الوجه الثاني الذي نرد به هذا التبرير وهذا الزعم. الوجه الثالث وهو قاصمة الظهر، أنه أساسا حجرة عائشة حتى قبل استيلائها على الحجرة النبوية الشريفة التي كانت واسعة، والتي كما ترونها الآن هي واسعة، قبل استيلائها من ذا قال بأن هذه الحجرة ما كانت تتسع لأن يصلي النبي صلى الله عليه وآله دون أن تضع رجلها في قبلته؟ منو قال ما كانت تتسع؟ هي نفسها عائشة في أحاديث أخرى تعترف بأنها كانت تتسع، هي ذاتها. احنا من فم عائشة ندينها لا من فم غيرها. لاحظوا مثلا ما رواه البخاري برقم 484 عن مسروق عن عائشة أنه ذكر عندها ما يقطع الصلاة. ما الأمور التي تقطع صلاة الإنسان؟ فقالوا يقطعها الكلب والحمار والمرأة. إذا كلب يمر أمام المصلي على حد ما هي يعني تزعم خلاص تبطل الصلاة، والحمار هم نفس الشيء والمرأة هم نفس الشيء. الآن إذا مرأة مرت أمامك ترى شنو؟ صلاتك باطلة على فتوى هؤلاء. يعني قالت عائشة كانت ترفض ذلك، تقول أنا مو كلبة ولا حمارة، إحنا مو بهالمستوى. قالت قد جعلتمونا كلابا. شنو هذا جعلتمونا كلابا؟ منو قال المرأة إذا مرت بين يدي المصلي تقطع الصلاة أو تبطل الصلاة؟
قالت: قد جعلتمونا كلابا؟ لقد رأيت النبي صلى الله عليه وآله يصلي وإني لبينه وبين القبلة، لاحظ هنا، وأنا مضطجعة على السرير. وأنا شنو؟ مضطجعة على السرير، فتكون لي الحاجة فأكره أن أستقبله فأنسل انسلالا، أنسل هالشكل من طرف ما من السرير. لاحظ هذا الحديث، سآتي بحديث آخر بنفس المضمون. الحديث الآخر في مسند أحمد ابن حنبل، رقم الحديث 25351 عن عائشة، وبسند آخر أيضا يقول: وحدثنا عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة، عن سندين، مسروق عن عائشة والأسود عن عائشة، سندان. قال: بلغها أن ناسا يقولون يقطع الصلاة الكلب والحمار والمرأة، فقالت عائشة: عدلتمونا بالكلاب والحمير؟ لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله يصلي مقابل السرير، أكو سرير كان في الحجرة، ورسول الله يصلي مقابل السرير وأنا عليه، أي على السرير، بينه وبين القبلة. تريد أن يعني تستشهد، تقول نحن النساء لا نقطع صلاة المصلي، إذا كنا أمامه ما نقطع صلاة المصلي. هذا أنا كنت هالشكل كانت حالتي، ورسول الله كان يصلي وأنا عليه بينه وبين السرير، فتكون للحاجة فأنسل من قبل رجل السرير كراهية أن أستقبله، أي كراهية أن أستقبل النبي صلى الله عليه وآله. إذا أريد أن أقوم فأروح من طرف رجل السرير، أقوم هالشكل من ذاك الطرف. ماذا يفهم من هذه الأحاديث وهي بلسان عائشة ذاتها؟ أنه كان على الأقل في الحجرة كان هنالك سرير يكفي لأن تستلقي عائشة عليه، وفضاء آخر كان يصلي فيه النبي صلى الله عليه وآله. وإلا هل يعقل أن النبي صلى الله عليه وآله لما كان يصلي كان يسجد على السرير؟ يعني ماكو مكان حتى يكون فقط مكان سجوده هو السرير، بحيث يضطر أن يغمزها حتى ترفع رجلها؟ لا. تخيل الحجرة النبوية الشريفة فيها سرير وليكن باتجاه القبلة، وفيها فضاء، هذا الفضاء كان يصلي به النبي بشكل اعتيادي، وعائشة تقول: أنا كنت أنام على هذا السرير، فلما تبدو لي الحاجة أنسل انسلالا من طرف ماذا؟ رجل السرير، والنبي صلى الله عليه وآله مستمر بصلاته. إذن لا بد أن الحجرة ما كانت ضيقة إلى هذا الحد الذي يضطر عائشة إلى أن تمد رجليها في قبلة النبي صلى الله عليه وآله كلما أراد السجود. لا، هذا معناه أنه عائشة كانت تتعمد تنزل من السرير وقت ما يقوم النبي صلى الله عليه وآله لكي يصلي، وتمد رجليها في قبلته عمدا حتى تؤذيه. هذا هو المعنى، وإلا لا يعقل أن الحجرة كانت بهذا الضيق. شنو الحجرة كانت كلها سرير؟ ماكو مكان آخر؟ وهذا ما استظهره ابن حجر العسقلاني لما شرح كتاب البخاري وألف كتاب فتح الباري في شرح صحيح البخاري، بين أنها كانت حالتان، أنهما كانتا حالتان أو حالتين. الحالة الأولى لما عائشة كانت تستلقي على السرير، النبي يصلي بشكل طبيعي ما يحتاج إلى أن يغمز رجله. الحالة الثانية كانت لا، لما هي تتعمد ماذا؟ تمد رجليها في قبلته.
يقول ابن حجر في فتح الباري الجزء الأول الصفحة 485 لما يعلق على هذا الحديث، حديث السرير هذا الأخير، قال: الظاهر أن هذه الحالة غير الحالة التي تقدمت في صلاته صلى الله عليه وآله إلى جهة السرير الذي كانت عليه، أي كانت عائشة عليه، لأنه في تلك الحالة غير محتاج لأن يسجد مكان رجليها، غير محتاج إلى أن يسجد مكان رجليها. إذن هذا التبرير أنه الحجرة كانت ضيقة، لم يكن هنالك مكان إلا أن يسجد مكان رجلي عائشة، فلذلك كان يغمزها وهي كانت هم مضطرة تريد أن تنام فتمد رجليها، هذا تبرير ساقط، لأنه ثبت بأحاديث عائشة ذاتها، أحاديثها الصحيحة أيضا، أنه كان هنالك متسع، كان في الحجرة سرير. ليش ما كنت تنامين على هذا السرير وتتركين النبي صلى الله عليه وآله يصلي مرتاحا في الفضاء الآخر، في المساحة الأخرى؟ ليش هذا التقصد، هذا الإصرار على إيذاء النبي صلى الله عليه وآله؟ لماذا؟ بس هكذا تريد، يعني مثل ما نقول تنرفز النبي، بس هالشكل، تريد بأي طريقة تؤذيه، تعيش في عذاب. والشواهد كثيرة كما تعلمون، شواهد كثيرة. تروح تكسر أواني الطعام بما فيها من طعام، تنثر الطعام على الأرض، تصيح على النبي صلى الله عليه وآله، تتجسس عليه في الليالي، وين ما يروح البقيع يدعو كذا، تروح تتجسس عليه. كل حالة من الأذايا والمشاكل والمؤامرات. ما كان يحصل النبي صلى الله عليه وآله راحة حتى في بيته، فوق ما هو عليه من العناء، من المشاكل الخارجية، يحارب على جبهات عدة، فوق وظائفه الدينية، وظائفه النبوية، فوق الوحي الذي كان ينهكه أيضا، فوق الجوع الذي كان يعاني منه، وغلظة وجفاء الناس، غلظة وجفاء الناس كان يعاني من هؤلاء اللي ما متربين عدل، اللي ما عندهم أخلاق عدل، يرفعون أصواتهم على صوته، يؤذونه. القرآن يقول: إن ذلكم كان يؤذي النبي، لما يدخلون عليه البيت، لما كذا، لما يمكثون في بيته، دائما أذايا. فوق هذا كله بالليل يريد أن يرتاح، يتعبد. كانت هذه المرأة تأتي تطأ عنقه، تمد رجليها في قبلته صلى الله عليه وآله. وبعد أن تتخيل ما كان يعانيه النبي صلى الله عليه وآله في تلك اللحظات، ما كان يصاب به من توتر، على الأقل توتر في الأعصاب، على الأقل. المخالف قد يستبعد هذه الحقيقة، هم يلف ويدور، هم يلف ويدور، مع أن الأحاديث تثبت، أحاديثه الصحيحة تثبت أن عائشة كانت تضطر لإيذاء النبي صلى الله عليه وآله بهذه الكيفية. مع ذلك يستبعد، هم يلف ويدور ويحاول يطلع تبريرات لعائشة. لماذا؟ لأنه إلى الآن ما وصل إلى مرحلة يستوعب بها أنه يمكن لعائشة أن تتعمد إيذاء رسول الله صلى الله عليه وآله. ما وصل إلى هذه المرحلة مع الأسف. يحاول هكذا أن يلف ويدور ويراوغ
لأنه لا يريد، أحسنتم، لا يريد أن يقبل هذا الأمر. ما وصل إلى مرحلة يستوعب بها أنه نعم يمكن أن تتقصد عائشة وتتعمد إيذاء رسول الله صلى الله عليه وآله، يعتبر هذا الشيء خيال. هذا من أوهام الرافضة. ولا يدري البكري المسكين المخدوع ماذا في كتبه، لا يدري أن إمامه عمر بن الخطاب مثلا كان يشهد على عائشة وعلى حفصة بأنهما كانا يتعمدان إيذاء رسول الله صلى الله عليه وآله، يتعمدان ذلك، يؤذيان النبي، يقصدان إيذاء النبي. وإلا لماذا نزلت سورة التحريم؟ لماذا نزلت سورة التحريم؟